يا ابن آدم، ولدتك أمك باكيا مستصرخا، والناس حولك يضحكون سرورا، فاعمل ليومك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. فما هي قصة النبي يحيى عليه السلام التي اختلف عليها الكثيرون وأثارت جدلا بين المفسرين؟ فكانت بداية القصة عند مريم ابنة عمران عليهما السلام. فكان الله سبحانه وتعالى يرزق مريم فاكهة الشتاء في الصيف وفاكهة الصيف في الشتاء، كرامة من الله لهذه المرأة العابدة الزاهدة الورعة التقية النقية التي كانت تسجد وتركع وتقوم لله رب العالمين. فلما رأى سيدنا زكريا عليه السلام حالها تمنى أن يكون له ولد صالح، ولكن كيف وقد كان شيخا كبيرا قد وهن عظمه واشتعل رأسه شيبا، وكانت امرأته عاقرا لا تلد. فلم يقنط سيدنا زكريا عليه السلام من رحمة الله تعالى، بل رفع يداه إلى السماء وقال: رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا، ولم أكن بدعائك رب شقيا، وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا، فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. فجاءت البشارة من الله عز وجل تسر قلبه وتجيب دعواه: يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. فسماه الله يحيى، وهو اسم لم يكن لأحد من قبله. ولكن كيف قتل سيدنا يحيى عليه السلام على يد ملك ظالم وامرأة زانية؟ ذكر في قتله أسباب كثيرة، ومن أشهرها أنه كان هناك ملك ظالم يدعى هذاد بن هذار ملك مدينة دمشق، وكان قد زوج ابنه بابنة أخيه ملكة صيدا، وكان قد حلف بطلاقها 3، ثم إنه أراد مراجعتها فاستفتى ابن الملك يحيى عليه السلام، وقال له النبي يحيى: حرام عليك، لا تحل لك حتى تنكح زوجا غيرك. وكان يحيى عليه السلام يأمر بالمعروف وينهى عن الفحشاء والمنكر. فلما بلغ ذلك إلى الفتاة حقدت عليه وأرادت قتله، فقالت لأبيه الملك: لقد رفض النبي يحيى طلب ابنك، ماذا نفعل؟ قال لها الملك: تمني علي ما شئت. فسألته أن يأتي برأس يحيى عليه السلام، فقال لها الملك: ويحك، سليني غير هذا. فقالت له: لا أريد غير هذا. فلما أبت عليه زين له الشيطان سوء عملها وطلبها، فأمر بقتل يحيى عليه السلام والإتيان برأسه. فقتل يحيى وهو بالصلاة بجوار والده زكريا عليهما السلام، فذبح ذبحة، ثم قدمت رأسه إلى الملك في طبق، والدم ينزف منه نزفا. فلما رأت المرأة رأس النبي عليه السلام فرحت فقالت: اليوم قرت عيني. فذهبت بالرأس إلى أمها، وإذا بالأرض تهتز تحتها، وصرخت الفتاة والأرض تبتلعها، وتنادي على أمها وتصيح حتى ابتلعتها الأرض إلى قدميها ثم إلى حقويها، وجعلت أمها تولول، والجواري يصرخن ويلطمن وجوههن، ثم خسف بها إلى منكبيها. فأمرت أمها السياف بعد أن علمت أن ابنتها ماتت أن يضرب عنقها لتتسلى برأسها، ففعل ذلك، فرفضت الأرض جثثها عند ذلك، فوقعوا في الذل والفناء. ولم يزل دم يحيى عليه السلام يغلي ويفور، حتى سلط الله تعالى عليهم بخت نصر، وهو أحد ملوك بابل من دمشق،
فجاءت امرأة فدلته على دم يحيى بن زكريا عليهما السلام وهو يغلي، فسأل عنه فأخبروه بقصته، فألقى الله تعالى بقلبه أن يقتل منهم عددا على ذلك الدم حتى يسكن، فقتل منهم 70,000 حتى سكن دم يحيى عليه السلام، والله عزيز ذو انتقام. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به رأى زكريا في السماء فسلم عليه وقال له: يا أبا يحيى، خبرني عن قتلك كيف كان، ولما قتلك بنو إسرائيل؟ قال: يا محمد، أخبرك أن يحيى كان خير أهل زمانه، كان أجملهم وأصبحهم وجها، وكان كما قال الله تعالى: وسيدا وحصورا، وكان لا يحتاج إلى النساء، فهاوته امرأة بني إسرائيل وكانت بغية، فأرسلت إليه وعصمه الله وامتنع يحيى وأبى عليها، فاجتمعت على قتل يحيى، ولهم عيد يجتمعون فيه في كل عام، وكانت سنة الملك أن يعد ولا يخلف ولا يكذب. قال: فخرج الملك إلى العيد، وقامت امرأته فشيعتها، وكان بها معجبا، ولم تكن تفعله فيما مضى، فلما أن شيعته قال الملك: سليني، فما سألتني شيئا إلا أعطيتك. قالت: أريد دم يحيى بن زكريا. قال لها: سليني غيره. قالت: هو ذاك. قال: هو لك. قال: فبعث جنوده إلى يحيى وهو في محرابه يصلي، وأنا إلى جانبه أصلي. قال: فذبح في قسط، وحمل رأسه ودمه إليها. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فما بلغ من صبرك؟ قال: من فلت من صلاتي. قال: فلما حمل رأسه إليها فوضع بين يديها. قال: وجاء إبليس حتى أخذ بطرف ردائي والتأمت الشجرة، وبقي طرف ردائي خارجا من الشجرة، وجاءت بنو إسرائيل، فقال لهم إبليس: أما رأيتموه دخل هذه الشجرة؟ هذا طرف ردائه دخلها بسحره. فقالوا: أنحرق هذه الشجرة؟ فقال إبليس: شقوه بالمنشار شقة. قال: فشققت مع الشجرة بمنشار. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: هل وجدت له مسا أو وجعا؟ قال: لا، إنما وجدت ذلك الشجرة التي جعل الله روحي فيها. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمتم في رعاية الله.